لا حول ولا قوة الا بالله. La police. عيطنا لهم يا اخو، ما حبوش يريبونديو، ما حبوا يديروا والو يا اخو. انا نعيط لهم قال جايين. يا خونا، وش بيك هكا قلق راسك هكذا؟ علاه؟ لا، واش نقول لك؟ راسي غلط، جيبوها لي نابط. إيه، دوك نجيبوها لك، دوك نجيبوك. واش تحب يا خو؟ وش بيك يا خونا؟ الله يهديك، والله غير ربي يهديك. يعني جيبوها لي كراسي نابط. يا كروسه خمج الدنيا، زبل الدنيا هذه. يعني جيبوها لي. الناس راحوا لهم الديور، الاولاد، الدراهم، وانت راك كبير خونا. اتق الله. لا لا. اتق الله، اتق الله في نفسك. اسمع، الانتحار والله ما تروح عند ربي كيما رحت عليه عنده. الله يهديك، راك حاب تدخل جهنم انت، راك حاب تدخل جهنم يا خويا. نجيبوها لك. يجيبوا لك راسك كاميرا وجدة في العرس نايضة، حالي مش ديماري. سليم، موت عليك. لا اله الا الله محمد رسول الله. سليم، ما قلتلكش الدواء، ما قلتلكش شحال خويا والله. بصح ال problème هذا فيلم خويا عباك. بصح يا خو، عباك واش معناتها تسمى هذاك اللي سرق لنا تليفون؟ كاع complice كاع. انا هنا. ها هو. العزيز. نهضر يا خو، هذا فيلم، هذا فيلم و comme d'habitude سليم. ربي يحفظك خويا، موت عليك. واعر ويبقى واعر وتحير ومخ يطير. هاو شعريت بلاطاك، شو على جاك الماسك والداخل واحد سخانه داخل. مشاهدينا الكرام، الماسك. يا ودي تقلقت. souffrance. يا اخي قلقتني انت يا شريكي، قلقتني يا وليت هكذا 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 يا الخلعة والسفشه. على بالنا باللي زعف كيما نقولوا ماشي ساهل، بصح باش تنتحر ولا باش دير حاجة اللي ما يحبهاش ربي سبحانه والانسان، ça se fait pas خاوتنا. هذا ال message ان شاء الله يلحق. ربي يهدينا كامل ان شاء الله اجمعين. donc مشاهدينا الكرام، الحلقة اللي هي تعدد اليوم كان معنا بطل العالم في رياضة ال fitness، masse physique، يوسف حمر العين. بارك الله فيك خويا. donc ما بقى لي غير نقول لكم صحة سحوركم، تهلاو في روحكم، تلاقاو في عدد جديد غدوه ان شاء الله في نفس قناة الجزائرية وان. صحة سحوركم، قولهم.